أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مشكلة السعال والكحة سواء كانت جافة أو غير جافة، مصحوبة ببلغم غير مصحوبة ببلغم، بتؤرق الكثير، وفي ناس كتير ما بتحب تشرب دواء. النهارده معانا في برنامج روشتة على قناة شمس العالم الذهبية الأقراص النادرة اللي بتعالج الكحة هي سيليجون. لو جينا النهارده نتكلم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في رحلتنا مع سيليجون تابلوس، سعر الشريط 6 جنيهات، 10 حبات طبعا القرص أقل من جنيه. دواء سيليجون هو دواء مهدئ للسعال، بيحتوي على مادة تسمى البيبا زيسات هيدروكلوريد. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع سيليجون تابلت. سيليجون تابلت هو مثبط للسعال ذو مفعول مركز، وله أيضا بعض الفعالية في القضاء على الكحة. دواء سيليجون أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية هو أقراص مهدئة للسعال، تسمى مادة مميزة غير متوفرة ببعض الأدوية، البيبا زيسات هيدروكلوريد. كمان بتساعد على هذه المادة على قتل البكتيريا وبتخفف السعال غير المنتج. كمان سيليجون بتوفر راحة في غضون من 10 إلى نصف ساعة، بيستمر تأثيرها لعدة ساعات. بتتمتع سيليجون بميزة كونها غير مدمنة ولا تتحمل مسؤولية تعاطي المخدرات ولا يسبب خمود الجهاز التنفسي المركزي. سيليجون آمن وفعال، أقوى علاج للقضاء على الكحة كمساعد وممكن يعتمد عليه. سيليجون أقراص 20 مللي جرام، سيليجون نقط للفم 40 مللي جرام، سيليجون لبوس 10 مللي جرام. هي الأشكال الدوائية ليها. لو جينا نتكلم عن دواء الاستخدام، بيستخدم دواء السيليجون سواء كان لبوس أو نقط أو إجراس. في بعض الحالات منها السعال اللي بيكون مهيج ومصاحب لتشنجات غير منتج للبلغم، على سبيل المثال سعال المدخن وأعراض نزلات البرد اللي بتكون غالبا تشمل سعال غير منتج أو غير مسيل للبلغم. موانع استخدام سيليجون أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لكل دواء استخدام وموانع استخدام. من موانع استخدام سيليجون سواء كان لبوس، نقط، تابلس، إذا كنت تعاني من حساسية لسيليجون أو أي من مكوناتها. في المرضى اللي بيعانوا من عدم تحمل السكر لا يستخدم، قد يسبب سيليجون النعاس، لذلك يجب تحذير المرضى المسؤولون عن العربيات والآلات والتركيز العالي. الجرعة وطريقة الاستخدام. القاعدة الأساسية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، استشير الطبيب أو الصيدلي قبل تناول أي دواء، هو اللي بيحدد الجرعة وطريقة الاستخدام والمدة الدوائية والفروق العلاجية. لكن الجرعة البالغين المتاح لها من قرص إلى قرصين، أقصى حد 3 مرات في اليوم. نقط الفم للأطفال والرضع من 15 إلى 25 نقطة 3 مرات في اليوم. جرعة الأطفال أكبر من 12 سنة الأقراص قرص إلى مرتين في اليوم. نقط الفم من 20 إلى 20 نقطة أو من 15 إلى 20 نقطة 3 مرات. طبعا اللبوس لبوسة طبعا من مرة إلى 3 مرات طبقا للطبيب أو الصيدلي. الأطفال من عمر 2 إلى 6 سنوات بيكون 8 نقط 3 مرات يوميا في الفم. اللبوس 2 إلى 3 مرات. الرضع والأطفال حتى عمر 2 4 نقط. الأطفال والرضع 4 نقط فقط. الأطفال والرضع 4 نقط فقط لحد 2. اللبوس 1 لبوسة 2 إلى 3 مرات. طبعا مهم جدا، يفضل أن يتم تحديد الجرعة الدوائية من قبل الطبيب المختص أو الصيدلي. مهم جدا يا جماعة، مهم تحديد الجرعة من قبل الطبيب المختص أو الصيدلي، ما تسمعش نصيحة حد. في آثار جانبية، نقول لك في آثار جانبية بيسبب دواء السيليجون أحيانا النعاس والميل للقيء والأرق والحساسية. تأثير سيليجون على الحامل والمرضعة، يجب استخدام سيليجون بحذر. إذا كانت السيدة حامل أو تخطط الحمل يجب عليها إخبار الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام سيليجون. الرضاعة يجب استخدام سيليجون بحذر أثناء الرضاعة، لا تستخدمه دون وصفة طبية. التدخلات الدوائية المحتملة يجب إخبار الطبيب أو الصيدلي، وكل الأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي بتستخدم قبل البدء في سيليجون. طبعا حد يسألني هل سيليجون آمن أثناء الحمل؟ نعم، ولكن يجب عليك استخدامه تحت إشراف طبي. وهكذا بالنسبة للرضاعة، هل من أمن القيادة وأثناء استخدام سيليجون؟ نقول لك لا، بسبب نعاس لا ينبغي
للمرأة قيادة السيارة أو الذهاب لأعمال تتطلب تركيز أثناء استخدام سيليكون. هل هذا الدواء المنتج يسبب إدمان؟ سيليكون لا يسبب إدمان، هو آمن وفعال. النهاردة أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية كنا مع سيليكون أقراص لعلاج السعال الغير مصحوب بلغم. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا. كنا مع سيليكون لتأثيره بيبان من 10 إلى نص ساعة، وبيمتد تأثيره مفعوله أكثر من 12 ساعة. نتمنى لكم كل الشفاء أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في مختلف أنحاء العالم. لكم منا كل تحية.